الفيسبوك وفي المسابقه زي الانترنت عيانه وايه مصري والله جايه ما تخسرش يعني عشان عايزينك تجيب لك كليه ان شاء الله. من الكلام المميز اللي حضرتك قلته ان احنا بنحاول نوصله للطلاب وما بنوصلش قوي ربط الموسيقى بالعماره والتناغم بينهم دي باينه قوي في شغلك وازاي انت اتاثرت بيها. فدي من الحاجات اللي المفروض المعماري يركز عليها اكتر من انه يشوف ماتش كوره. الاستلهام بقى من العناصر التراثيه اللي انت طورتها دي من المميزات اللي احنا بنتمنى ان احنا نوصل لها في مصر بحيث ان احنا نوصل لعماره مميزه اسمها عماره مصريه في العصر الحديث. شكرا. لا مفيش مشكله طبعا. مش بس الموسيقى يعني انا مش عايز احرج الناس بس في كلمه استفدتها في الكليه من دكتوره معينه بتقول المعماري يجب ان يكون ثقافه موسوعيه. وهو الاستلهام من كل حاجه يعني عشان كده انا قصدت اجيب ده كتاب اسمه What to Listen For in Music. تسمع ايه في الموسيقى؟ ده الجمله اللي اوصلي بيها برضه الدكتور احمد مصطفى. كنا مره في العربيه ومشغل موسيقى معينه هو ما يعرفش ايه، انا عارف ده السي دي بتاعي يعني. هو بعد شويه سكت كده شويه وقال لي، وهو على فكره بالمناسبه استاذه اللي علمه القصه دي مين اصغر سيف ولا ادهم والدي؟ استاذه ادهم هو الاصغر سن. احمد مصطفى خريج فنون جميله اسكندريه سنه 66 واستاذه هو ادهم والدي. ومن غير ان هو فاده تشكيليا هو اتعلم منه سماع الموسيقى برضه، الموسيقى الكلاسيكيه باعتبارها الرياضيات. Music is number in time. Geometry is number in space. فهم نفس الحاجه. ده كلام زي حديدة. لا ده لا يعني بس هي طبعا هي رياضيات. كلامها مش المعلن، كلامها اللي بينها كده. اتكلم عن النمبرز ده شيء اتفق عليه العقلاء. فهو استمع شويه كده بعد كده قال لي المقطوعه دي اسمها ايه؟ فقلت له ليه؟ قال لي دي للسيف الياباني. هي كانت اسمها ذا سور من الفيلم اللي انا ذكرته اللي هو ذا لاست ساموراي من الساموراي. قلت له ليه؟ فابتدى يشرح لي شرح طويل بس خلاص من المناقشه دي وصلنا في النهايه ان هو قال لي لازم ما دام انت ما عندكش يعني القرايه دي بالطريقه دي انت لازم اوصيك انك تقرا الكتاب ده. فلما قريت الكتاب ده وغلط فهم الموسيقى في المقدمات بتاعته لقيت كلام كتير جدا عن نفس الاشكاليه اللي احنا بنواجهها النهارده اللي هي بتاعت العماره المصريه اللي هي برضه انشاء موسيقى امريكيه. فاولا اهو في تشابه، مش احنا بس اللي منكفين على ذاتنا وخايبانين بنطور في احلامنا القديمه وكل الكلام اللي انا بعتبره كلام فارغ يعني. لان ربنا خلق الكوكب ده في ظروف مختلفه يعني. هو مجرد ان احنا اتنقلنا من مصر او انتقل من مصر لحلب لطرابلس عمل شيء مختلف وده لازم يحصل. وحب الوطن مش شؤونيه، مش لازم يكون ضد الاخر. حب بلدك وحب ان غيرك يحب بلده وافهم طبيعه كل مكان واحترم طبيعه كل مكان. فهو يعني انا بقرا كتاب عشان الموسيقى بس لقيت في حاجه ثانيه تفيدني في المبحث اللي انا بدور فيه في العماره. فمهم جدا ان احنا نعمل كده طول الوقت. اشكرك على انك هو نقطه بتاعت الشيفونيه وانك تحب نفسك. ربنا خلقك تحب نفسك عشان انت منفرد او متفرد. ربنا خلقنا كلنا متفردين والا ما كانش خلقنا. تاني مفيش حد كوبي بيست. الانسان متفرد ولازم تعرف ان ربنا خلقك لتكون متفردا لتضيف شيئا في مسيره حياتك. هنا نظريه الخلق عند ربنا سبحانه وتعالى هي تفرد والتميز وفي نفس الوقت انسان اجتماعي تضيف للمجتمع من خلال تفردك. اذا حتى الوعي الجمعي بيجي من خلال التفرد والتميز والدايفرسي ان يونتي. خلي بالك وحته انا عايز اعرف انت نسيت حاجه مهمه قوي. ال7 سنين اللي انت قعدت تتعذب فيهم مع صاروا
لا دول المدرسه يعني انا خرجت من عين شمس بس انا ما كنتش بحضر، كان عندي خرجت من عين شمس بس ايه الغيابات قد كده قد كده، كل دي انذارات غياب مش شرط تعملوا كده، بس انا بصراحه كنت ما كنتش قادر اتحمل، كان بيحصل كان تضييع وقت يعني. مع إني انا دخلت سنه ميكانيكا، يمكن الوضع اتغير دلوقتي، انا دخلت ميكانيكا سنه قبل عماره استفدت منها اكتر بكتير من استفدت من عماره بقى انا كده تخن قوي يعني ما فيش حاجه، بس لما رحت الايه كان بالنسبه لي نزهه يعني. فانا مدرستي الحقيقيه بعد ما اتخرجت لا انا اللي اسمعه عنه يا ريتني كنت لحقت، هو كان صعب بس علمه. احنا عندنا الناس ما كانتش بتيجي باستثناء ناس قليلين برضه عشان ندي ناس. انا دكتور فاروق جوهري درس لي في سنه ثالثه وكان بيجي وكنا بنسمع منه كلام كويس. ابنه في سنه ثانيه الدكتور عمرو جوهري انا استفدت منه بس للاسف يعني هو كان بيحاول يعمل معانا شغل جاد جدا فلفظوه ما خلوش حتى يكمل السنه، زي اللي حصل مع الدكتور عمرو عبد القوي في السنه اللي قبله. كنت انا ساعتها في كليه ميكانيكا واروح احضر معاه العماره وبرضه ما خلوش يكمل. فطبعا في ناس كل الناس بس الجو العام كان مش بيساعد اي حد من اللي عايز يدي، وبالتالي طبعا احنا غالبا مش عارفين نقول حاجه. فاخر سنه قبل ما اتخرج يعني طبعا مشروع التخرج بيتسلم في شهر 6 او 7، شهر 5 طارق ابو النجا كان بيدي محاضره عندنا عن البنالي بتاع فينيسيا. رحت اسمع يعني وانا يعني انا ما كنتش اعرف هو مين خالص، ما اعرفش حاجه عنه، حسيت واحد بيتكلم على ورا يعني بعدين بيحب يعني طاير على المسرح وهو بيتكلم يعني انا مش هنسى المشهد ده ابدا يعني. بس مع الناس كلها اتلمت عليه بعد المحاضره فما عرفتش اكلمه، بس يعني ايه اثرتها في نفسي يعني. بعدين هو كان بيعمل المشروع بتاع راكيوم في الجامعه الامريكيه، انا ساعتها كنت في منحه، سبت المنحه ورحت اشتغلت معاه ليل نهار وجبت السليبنج بان بتاعي بقيت ببات في الجامعه الامريكيه، ببات ما بروحش عشان مستخسر الوقت بتاع الروح والجاي، وكنت هدفع غرامه في المنحه عشان سبتها لاني ما كنتش بقدر يعني. الاول كنت بشتغل نص اليوم الاولاني معاه وبعد كده اروح من نص اليوم الثاني في المنحه، بعدين ما بقتش قادر، لا انا مش قادر اعمل اللي انا بعمله ده كنت بيجري او زي ده بيجري يعني. وهو مدرستي الحقيقيه فعلا، ورغم ناس كتير بتستغرب ان ممكن المخرجات بتاعتنا تبقى شكلها ظاهريا مختلفه، الا ان انا استفدت منه من الحاجات برضه اللي هي الاميوتبل برنسبلز، تفاني ما تركبش العماره، اخدم العماره، الصدق مع خلاص انت عندك توجه فكري معين تخدمه بصدق، اشتغل. طبعا احنا كنا شباب صغيرين عندنا 23 سنه بنشتغل 18 ساعه معاه، كنا او برضه حكايه التصميم والبنى، احنا كنا الراكيوم ده ما اعرفش انتوا تعرفوا المشروع ده ولا لا، مشاريع يعني مالتي ميديا انستاليشن في الجامعه الامريكيه في افتتاح مبنى الفلكي الجديد اللي هو كان بالظبط، فده كان معمول بالخشب فكان مرسوم واحنا بننفذه بنفسنا ما كانش معانا عمال. 18 ساعه احنا بقى 20 ساعه بنهلك وهو بيكمل، بعدين احنا ننام قبله وهو يصحى قبلنا يشتغل. طبعا الحب ده يعني كان شيء مهم جدا يعني. اشتغلت معاه بقى في مشاريع ثانيه كتيره برضه، فكره ان يكون عندك فكره معينه وتترجمها لواقع مادي ملموس، هو عنده الموضوع ده قوي جدا. توجني من الادمان على الكمبيوتر، يعني كنت انا برسم كل حاجه على الكاد، قال لي احنا هنعمل لك انا كنت بصمم بيتنا، اول مشروع صممته في حياتي نفذته بنفسي وانا شغال معاه في مشاريع ثانيه، فكان بيعمل كاننا في الكليه ارسم واعلق على كل ما يلاقيني بشغل على الكمبيوتر يقول لي يرجع. فانا عندي المشروع البيت بتاعنا تل من الشفافات. لا هي دي المدرسه الحقيقيه اللي انا اتخرجت منها يعني، مع اختلاف يعني مع الشكل المختلف او الاتجاه المختلف عشان الاساس الفكري مش هو يعني. بيعذبك يعني احلى عذاب بصراحه يعني، وده شيء مهم برضه يعني. ممكن لما ناخده من التجريد نشيل منه الاسامي ولي الدكتور وكده ونحط انه لازم يرجع الموضوع فكره التواصل السلسله، انه المعماري المملوكي اخر واحد في السلسله المصريه في اتصال السنه. المحاضره على فكره بتاعت مكتبه اسكندريه هيكون كده عن اتصال السنه، كانوا مستغربين قوي ايه اتصال السنه ده، مش ده في الحديث بس، لا ده في كل العلوم في كل الدنيا وبالذات عند المسلمين. فالراجل المعماري المملوكي ده استاذه هو امحاطب من خلال كل سلسله المعلمين اللي في مصر،
يرجع تاني صبي والأسرة. وزمان كانوا بيقولوا ايه؟ صبي المعلم معلم. مش هكمل على فكره اول ما اتخرجت عملت مكتب اسمه ايه حاضر تريقوا عليا في البيت قلت ايه حاضر ايه؟ فالحقيقه المنهجيه اللي اتعلمناها من رمسيس وصلاح حسن فكري وشفيق حسني وأحمد عبده ومن الناس دي كلها كانت بتقول لنا خلي بالك ما ترسمش غير قبل ما مخك يفكر. عشان كده هو كان دلوقتي في الكمبيوتر ما تشتغلش قبل ما تصرف. والحقيقه التفكير جوه الدماغ البنت ابتسام قالتها كويس قوي في المحاضره بتاعتها اللي هو الانكودينج الديجيتال سب كونشس اللي بيتم عمليات اللي بتتم في البرين بتحللها الارقام، لكن هي في الحقيقه كلها هي دي التالنت بتاع ربنا بيعمل يخليك تعمل 60 او 70 الف عمليه في الدماغ وفي السلب. فالحقيقه الكنز اللي انا قلته لكم لما جيتوا جواك. الراجل اللي عنده الكنز قعد يدور عليه في القسم ده والقسم ده والقسم ده والقسم ده لغايه ما فرمط نفسه في المنهجيه وطلع منها شغل هو مؤمن بيه. فكل واحد جواه كنز يا جماعه يدور عليه. طبعا البلد اللي انت عايش فيها بتضيف على الكنز كنز تاني اللي هو المكان والتاريخ. شفتوا صور مش كل حد مش مصري بس مصر لما تقروا شفالر دلوبيتش واحد من الالزاس مش مصري اصلا يعني سيبوك مني انا متعصب لمصر. هو بيتكلم على مصر مش كموقع جغرافي مكان، بيتكلم عليها باعتبارها ظاهره حتى ممكن تكررها في اماكن ثانيه نظريا يعني مش شايف انها صح بالضبط. بس يعني المكان بتاعكم يعني خلاص ما دام ربنا خلقك في الاسكيمو اللي ملهاش فيتشرز مثلا بس العمق بتاع التعامل بتاع الميه بتاع الثلج والميه ممكن يعلمك حاجه هي المعرفه واحده في النهايه. توصل لها ازاي؟ توصل لها من بلد كثيف الطلبات زي مصر وتوصل لها من بلد يعني ما فيها يبدو على السطح ان ما فيهاش حاجه زي الاسكيمو. الاثنين هيوصلوا لنفس الحاجه بس فعلا لازم تقدر المكان اللي انت فيه وتكتشف. بالظبط طبعا. في اسئله اخر واحده لو سمحت كان في هنا سؤال عن مثال المشكله من اللي قبل حضرتك وازاي اتعاملت معاها. تبيني الاول مش تقولي. لا ما هو السؤال ما كانش السؤال بتاع المشروع المعماري ماشي وسط معمار قولي. لا احنا قلناها في النص ان الناس مثلا لو فعلا توجهاتها كانت مختلفه ما مش واخدين بالهم. وده طبعا لازم برضه نعذر يعني ما نصطدمش ان مثلا هو في نظره ان انا هاجي في ميزانيه مرصوده وفرها الشيخ اسامه الازهري يبقى 6 شهور نعمل اي مسجد من اللي احنا شفنا صورهم في الاول وخلاص وانت ليه متاخر. وحتى في ناس لحد قريب جدا قبل ما الضجه تحصل كانوا بيقولوا يعني هو حلو بس يعني اتاخرت علينا قوي يعني اتاخرت علينا. لما حصل بقى كده خلاص كل ده اتنسى. فبرضه دي مخاطره برضه يعني ممكن تبقى محسوبه ومش محسوبه يعني انا معماري جدا او يعني هو ده ساعد كتير. لو كان ممكن يدفعوا كان ممكن يبقى ده عامل مش كنا هنخرج لازم ندي طبعا واحد زي الشيخ الازهري حقه ان هو يعني مطلق الحريه وده من غير ده كان صعب جدا. فهو من الاول علشان على مدى بعيد وهو واثق في طريقه تفكيري وهو طب يعني بقى استنى حلوه قوي التنزانات. قول لي اسامه الازهري حبيبك صح؟ قال لك ايه لما خلص ودخل وعدى وبص لا هو مصدق. لا انا عايز اقول اسمع قال ايه؟ لا هو لسه ما دخلش بس هو طبعا متابع المشروع خطوه خطوه بس هو مصدق من الاول. لا انا مصدق لسه هيجي الافتتاح. اول مره دخل الثاني هو دخل عايز يقفل الجمعيه هو عايز يقفل الجمعيه ويفتح. لا هو ممكن اجاوبك على دي بقى. هو طبعا مدرك تماما بس هو نقدر نجاوب على السؤال ده ان هو لما هو كان مسؤول عن حاجه هو مش مسؤول عن الثاني. هو لما كان مسؤول عن جامعه طلع كده
مين بقى؟ المعترض يرفع ايده. ايوه اسال السؤال. هو المعترض اهو نمشي. لا مش معترض ولا حاجه، انا بس اشاره للكلام اللي قال الدكتور. لا خلي اسمه يبقى ليه؟ هو غيره وغيره. يعني لا. انا لست معماريا بالمناسبه، انما انا بفكر الدكتور طارق المري بالمونه اللي كانوا بيستخدموها في الاسمنت. استنى، هو انت اللي كنت في الصوره؟ لا مش انا. لا انت. انت اللي كنت في ميتشي. مره واحد صعيدي. انت اللي كنت في ميتشي. عرفت اللي كان في الراجل اللي هو الوالد والده اللي كان في ميتشي. ده مش لا بس بفكر الدكتور طارق البيوت القديمه بتاعتنا زمان كانوا يعملوها فكره المونه. الاسمنت ليها خصائص في الشروق وحاجات زي كده، كانوا يعملوها بالجير وبعدين يضيفوا عليه الحمره والجير. الحمره اللي هي ايه اللي ما نعرفهاش؟ المسحوق بتاع الطوب الاحمر يخلطوه مع بعض، كانت بقت في مباني